أحسنت، بارك الله في عمرك، زادك الله نورا وجمالا. يوم لا الظالمين مغفرتهم ولهم اللعنة ولهم جمال. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. ما لهذا الجمال، ما لهذا الأداء. ما شاء الله ما شاء الله. ولقد آتينا موسى الهدى أقصى الجمال. سبحان الله. أحسنت أحسنت أجود. فاصبر إن وعد الله حق. صلى الله عليه وسلم. فاصبر واستغفر لذنبك. ما شاء الله. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. ما شاء الله ما شاء الله. عمرك. ما شاء الله. الله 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 الله. فسروا الآيات بأصواتك. وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. وسبح بحمد ربك بالعشي
يتقبل منك. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك. فاستعذ بالله فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. ما شاء الله حبيبي كده، ما شاء الله. الله يبارك في صوتك وجمالك. سبحان الله العظيم. سبحان الله. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. أجمل. وما يستوي الأعمى والبصير. وما يستوي الأعمى